ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا باحسن صحه واحسن حال. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض الفراخ المشويه والرز الاصفر. اتمنى تجربوها وان شاء الله تعجبكم. ويا جماعه اتمنى الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وبرجاء اعمل لايك في القناه. هنجرب مع بعض الفراخ بعد ما شفناها وقطعناها. هنغسلها مع بعض ونعمل التتبيله بتاعتها. ادي الفراخ بعد ما نضفناها كويس من اي حاجه فيها. احنا غسلها قبل كده بس هنعمل مع بعض تاني عشان الناس اللي عايزه تعرف الغسل ازاي. هنعمل عليها حبايه طماطم عشان تشيل اي زفره فيها، وادي ليمونه هننجعها في المحلول دي شويه عشان تشيل اي زفره فيها. وادي شويه دقيق وشويه ملح. هنمسك الفراخ ندعكها دعكه كويسه في قلب المحلول ده. هندعكها كده. الطماطم بتشيل اي زفاره من الفراخ واي حاجه، والدقيق والليمون بيشيلوا اي زفاره في الفراخ، مش بيخلوا فيها اي زفاره ولا اي حاجه. انا جايباها من قبل كده وبصه فيها وغسلاها، بس نعملها مره تانية مع حضرتك. هنسيب الفراخ دي شويه عما نعمل مع بعض التتبيله بتاعتها. ودي يا حبايب قلبي التتبيله بتاعت الفراخ. قرن فلفل اخضر متقطعيه وتحطيه في الخلاط. هنضرب التتبيله بتاعتنا في الخلاط. 7-8 فصوص توم مع حبيتين طماطم، طريقة سهلة وسريعة وفي ثواني هتكوني عملتها في قلب البيت، واحسن من بتاعة المطاعم. ادي حبتين طماطم مع بصلة مع فصين توم مع قرن فلفل، وادي علبة الزبادي. هنضرب كل المكونات دي مع بعض في قلب الخلاط ونرجع لكم بعد ما نضرب المكونات دي. ودي يا حبايبي قلب الفراخ بعد ما سيبناها منقوعة شوية، بتسيبيها حوالي نص ساعة او حاجة بس عشان بس تشيل الزفارة اللي فيها. طبعا عشان انا غسلاها قبل كده مش لازم يعني اسيبها وقت طويل ولا حاجة. هنغسلها كويس من اي حاجه فيها ونشيل اي دهون فيها زياده، اي حاجه بتشيليها. ادي يا حبايب قلبي بعد ما غسلناهم غسله كويس اهو، هنحطهم في المصفى يتصفى عشان تنزل اي ميه فيها زياده، عشان نحطها في التتبيله ما يكونش فيها اي ميه ولا اي حاجه. اتمنى تجربوا الوصفه دي وتكتبوا لي في الكومنتات وتقولوا لي رايكم فيها. ادي يا حبايب قلبي التتبيله بعد ما ضربناها في الخلاط، البصل مع الثوم مع الطماطم مع الزبادي، كل ده عملناه في قلب بعض في الخلاط. وهنجري البهار بتاعنا. معلقه كركم، معلقه بهار مشكل، بصل بودر، توم بودر، بابريكا، معلقه ملح وليمونه. الليمونه بتدي طعم مزازه وجميل جدا، اللي عايز يحطها يحطها بس انا بحب احطها وبتطيع اي زفاره في الفراخ واي حاجه. نحط البهارات دي كلها وهنحط حوالي معلقتين كبار زيت نقلب التتبيله دي. اتمنى تجربوها وتكتبوا لي في التعليقات، واتمنى الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ودي يا حبايب قلبي بعد ما عملنا الفراخ هنفتح فيها فتحات كده عشان تشرب في قلب التتبيله اهي زي ما انتم شايفين، عشان تشرب التتبيله والتتبيله تدخل جواها.
التتبيله ديت ممكن اقل حاجه تسيبها ساعتين، نص ساعه، ولو الناس المستعجله عادي ممكن تعملها في وقتها على طول. ولو احسن بقى لو سبتها من قبلها بيوم. الفراخ بتشرب من قلب التتبيله وبتدي طعم جميل جدا. اتمنى تجربوها وان شاء الله وتكتبوا لي في التعليقات وتقولوا لي رايكم فيها. ادي الفراخ هنعملها في قلب التتبيله كويس، ندعكها في قلب التتبيله كويس عشان تشرب منها. بما ان عندي وقت شويه فانا هسيبها حوالي ساعه. هنرجع بعد ساعه ونشوف هنعمل مع بعض ايه. دلوقتي يا حبايب قلبي بعد ما طلعنا الفراخ بعد ما سيبنا الفراخ في التتبيله حوالي ساعه، هنطلعها ونحطها في كيس حراري وهندخلها الفرن نشويها مع بعض ونشوف. ادي الفراخ اهي، وادي الكيس الحراري هنحطه في صينيه كده. هنمسك الفراخ نطلعها من التتبيله كده، ونحطها في الكيس. دي بعد ما قعدت ساعه في التتبيله. والله ما عايزه اقول لكم عليها، ريحه التتبيله فظيعه فظيعه كده. اتمنى تجربوها وتقولوا لي رايكم. الفراخ اهي حطيناها في كيس حراري، هنربط الكيس كده. طبعا انا مولعه الفرن من قبلها على درجه حراره 200. هنمسك الكيس هنطلع اي هوا فيه كده. اهي الفراخ بقى شكلها قبل ما تدخل الفرن، وهنحطها على درجه حراره عاليه 200 في الاول، وبعد كده نوطي عليها ونسيبها حوالي نص ساعه. طبعا يا حبايبي قلبي عقبال ما الفراخ تستوي في الفرن نعمل شويه رز مع بعض، شويه رز اصفر، اكله سريعه وفي ثانيه هنكون خلصنا وطلعنا من المطبخ بسرعه. ادي معلقه سمنه مع معلقتين 3 كده زيت، ادي حاجه الرز اهي، ورق لوري مع قرفه مع كركم مع ليمون مع حبايتين 2 أو 3 حبهان، بس تفتحيهم عشان مش هياخدوا وقت عشان يطلعوا النكهه بتاعتهم في قلب الرز. هدهم تشويحه كده في الزيت عشان يطلعوا الريحه بتاعتهم ويطلعوا الطعم بتاعهم. تشوحوا في قلب بعض كده حلو. لما تحس ان الريحه بتاعتهم ابتدت تطلع كده يا حبايب قلبي، بعد ما الحاجات خدت تشويحه كده في قلب الزيت هننزل عليها بالرز. طبعا الرز انا غسلاه ومصفيه ونقعاه ساعه برضو، ده نص كيلو رز. الرز ده خد تشويحه كده في قلب البهارات وفي قلب الحاجه كده، في قلب الزيت والسمن والبهارات عشان ياخد الطعم من قلب الحاجه. وهي حبايب قلبي
دي بعد ما الرز يتشوح ننزل بالقعدة عليه. هنا شوية شوربة اهو غليهم ونظبطاهم، ننزل بهم على الرز اهو. الرز ده كل كوباية رز بتاخد كوبايتين مية، غير الرز المصري خالص. هننزل عليه بالملح، تحديقة ملح بسيطة خالص لأن الشوربة متحدقة ولا فيها الحدق بتاعها. وهنحط شوية بهارات برضو صغيرين لأن الشوربة برضو عليها بهاراتها وعليها متظبطة. ونسيب الرز كده يتشرب في قلب بعضه. ودي يا حبايبي جنب الرز اهوت بعد ما الشرب كده اهوت هنجيله على عين الواطية، هدي النار عليه خالص، سيبه يتشرب براحته. دي يا حبايبي جنب الرز بعد ما حطيناه على النار الهادية خالص يستوي براحته على بال ما الفراخ في الفرن تستوي. يا حبايبي جنب اهو بعد ما الرز استوى اهوت، شفناه اهوت عامل ازاي اهوت، رز مفلفل وجميل اهوت. هنغرف بقى الرز. اتمنى تجربوه والله العظيم ريحته جميله جدا من الفراخ، ريحتها جميله جدا. ده الرز بتاعنا اهو بعد ما استوى. ودي الفراخ بتاعتنا اهي بعد ما استوت، فتحنا الشوايه اهي خدت لون فوق وتحت اهي اهي. حاجه خضراء عشان نكسر اللون بس. اتمنى تجربوها وان شاء الله تعجبكم، واتمنى اهي الفراخ اهي استوت اهي ودايبه دوب اهي ما فيهاش اي حاجه اهي، جميله اهي لسه طالعه اهي من الفرن حالا اهي لسه يا دوبها واخده لون اهو. اتمنى تجربوها يا ريت تعجبكم، تعملوا اشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.